مساء الخير يا أحلى متابعين، شلونكم؟ شو أخباركم؟ قاعدة أحمس حليب بودر هني، أبي أسوي حلو بعد شوي. حلو بسيط وسهل. حلو الهبة أنا مسميتها، لأن الحين هابين بالبسكوت اللي يكون محشي رهش. نفس الطريقة، البسكوت هذا راح أستخدمه اللي يكون فيه شوية نكهة قهوة. الحشوة راح تكون حشوة غير عن الرهش. هذا الحلو اللي أقول لكم عنه، بسكوت خفيف بنكهة القهوة وفوقه مرشوش سكر، وداخله حشوة الرهش. أنا ما راح أحط رهش، راح أحط حشوة الفستق. بحاول أغير بالحشوة، أحس راح يطلع وايد لذيذ. هذا الحليب بعد ما حمسته. أنا بس أبي أوريكم شكل البسكوت اللي راح أستخدمه، لأنه وايد وصلتني أسئلة عليه من وين نشتري، موجود بالجمعيات. هذا هو. أوكي، الحشوة راح تكون بطعم الفستق. راح استخدم كريمة الفستق من أوفيو، جدا لذيذة صلصة الفستق مالتهم. اللي مجربها راح يعرف ايش كثر هي صدق لذيذة. عندهم وايد أحجام. متوفر بعد عندهم الحجم الكبير حق أصحاب المشاريع اللي عندهم مثلا مشاريع يستخدمون كريمة الفستق. تقدرون تطلبونه منهم، يوفرون لكم. أعتقد في حجم بعد أكبر من هذا، وايد أوفر لكم. هني ضفت الجيمر مع الحليب المكثف المحلى، وضفت البركوب من كريمة الفستق. بس راح أزيد شوية فستق، أخلطهم مرة ثانية. هذا البسكوت بعد ما حشيتها بحشوة الفستق، حطيت صحن بحط فيه فستق زيادة حق التغمص. هذا البسكوت بعد ما